واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. هذه حقوق 10 أمر الله عز وجل بها العباد البررة، بدءا بحقه سبحانه وتعالى وهو توحيده وإفراده بما يجب له، وهو الحق العظيم والواجب الذي من ضيعه خسر دينه ودنياه وآخرته. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ثم ثنى بحق الوالدين لعظيم منزلتهم ولقربهم ولكثرة إحسانهم إلى أولادهم، فقرن سبحانه وتعالى حقهم بحقه في مواطن من كتابه بيانا لأهمية طاعتهم في طاعة الله والإحسان إليهم وإن كانوا على الشرك. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ثم ذكر الله عز وجل حق الأقربين من الأعمام والأرحام ومن إليهم، فأمر بأداء حقوقهم والإحسان إليهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، وفي رواية فليحسن إلى رحمه، وفي رواية فليكرم رحمه. الرحم معلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. ثم أمر الله عز وجل بالإحسان إلى اليتامى والمساكين لضعفهم وحاجتهم، والله عز وجل يحب المحسنين ويجازي المحسن على إحسانه: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ومن أعظم الإحسان مع ما تقدم الإحسان إلى هذا الصنف اليتيم الذي فقد أباه ويحتاج إلى عناية ورعاية حتى يزول منه ألم الفقد، والمسكين الذي يعوزه ما يأكل ويشرب ويلبس ويسكن فيحسن إليه. ومن أحسن إلى نفسه، فإن الجزاء من جنس العمل. ولولا أن الله أكرمك لكنت مسكينا أو كنت يتيما، فهو الذي أعطاك وهو الذي منحك وأسداك. ثم قال الله عز وجل: والجار ذي القربى، وصى بالجار القريب، والجار الجنب، وصى بالجار البعيد، لأن الجيران 3: جار مسلم من قرابتك فله 3 حقوق: حق الإسلام
وحق المجورة وحق القرابة. والثاني جار مسلم ولكنه أجنبي بالنسبة لك، فله حقان: حق المجورة وحق الإسلام.